بسم الله والسلام عليكم وصحة رمضانكم. واشكم البنات، واش حوالكم، واش مدايرين فيها؟ والصلاة والسلام على أفضل الخلق محمد نبي ورسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. واشكم الزينات، واشكم البنات، واشكم أخواتاتي، واشكم مع رمضان، واش مداير فيكم؟ شهر التوبة والغفران البنات، راهو أحلى شهر وأعز شهر والشهر اللي راح يرفعنا إن شاء الله، وممكن حتى تحقق أمنياتنا. الشي اللي يدعيوه يجينا إن شاء الله يا ربي، وربي يتقبل منا. والشهر اللي حن عام كامل وحنايا راح نتخلاو على الأمورات اللي تغضبنا، نتحكموا في أعصابنا، نكثروا من الطاعات، نهديو النفس تاعنا، نربيوها، نزكيوها، نعاودو نبداو حياة جديدة، بداية جديدة، نديرو تخطيطات إن شاء الله تكون تنفعنا عام كامل يا ربي يقدرنا. وكيما تشوفوا عادي، ها حنايا بديت لكم بالروتين تاعي. ها كيما الصباح انا ندير الفلوة البنات، الصباح درتو وجدت شوية الماكلة اللي قلت لكم. انا اليوم حيت الشوربة، حيت البوراك، هذه البكبوكة، وربي يقدرنا البنات. والله واحد ينظم روحه ويطيب الحاجة اللي راح ياكلها وما يكثرش عليه وفرات، ما نكونوش كيما هذوك اللي يقولوا يشرتحوا. يعني كل واحد كيفاه، هذيك اللي تقولوا تشرتح ولا تهمبر، ولا كل واحد كيفاه يقولها. كوني منظمة، كوني مستقلة، كوني في الشهر هذا شهر كيما نقولوا تاع قرآن، تاع قراءة القرآن، تاع الطاعة، تاع هكا. خلي اي واحد يدي عليك، ميم خا ولادك والزوج يدي عليك نظرة تاع انك قراءة القرآن، ويشوفوك بالصلاة والقراءة القرآن. ما كان له تعيطي ها تسياق، ها نجري وها طياب او راح الحال هذيك ما درتهاش ولا لا. ولا حتى هكا بالاسلوب هذا يترباو الولاد بالاسلوب هذا، تعيشوا امهم كيفاه الشهر راهي انها هادية وتصلي تقرا قرآن، والزوج يشوفك ثانيتك هكا. ما تكثريش من التعب، ما تكثريش من كيما نقولوا حنا التشرتيح والتهمبير. ديري هكا انسان تبني حتى في الشهر هذا يخليك تبني شخصيتك بعد. مش كلش الدار والخدمة والخدمة وجري وجري، حتى الدار لازم تنظيم. بديري روحك مساحة تخليها غير لنفسك، قومي بالواجبات تاعك تاع ولادك تاع الزوج، والباقي ديري مساحة تاعك منها طاعة. خاصة اللي قاعدة في الدار ما دير والو، خلي مساحة حتى ولو كانت تخدمي، ولا لازم إنسان عنده مساحة للطاعة تاع ربي، بينه وبين ربي يرتاح فيها، يهتم بروحه، دير نقصي عليك العياط والجري وأمورات كيما هكا. والله بانت لي الخدمة وكثراي هذيك ما تغسلتش، وهذيك الكوزينة تستنى، وهذيك تنظيم. واحد يقوم بروحها، خاصة المرأة تقوم بروحها من نظافة، من لبسة تكون منظمة مش محتم جديدة، والباقي بالتنظيم فرات. مش تشرت انا مشيش تحت تشرتي هذيك، حط الماء وسيقها دير منه وجري منه ودير. واحد ينظم روحه، نظم روحي، نظم ولادي على اساس اني خارجه ونوجد داري بامكانيات بسيطه، نوجد داري نقوم بها، نقفضها وندير على اساس راح يجيني واحد يدخل. وهكا هكا التنظيم. ما كان له الخدمة والشغل هذاك اللي بزاف والله يضيع الوقت ويضيع الصحة ويضيع التفكير ويبعدك، يخليك تا العبادة ما تكشا صليتي تكوني غلبانة وانتي تصلي، ما تعبديش ربي مليح. ولا بصح كي تبداي ساعة بالطاعة وبروحك وبالاخرين تنظمي روحك وتوقفي مع روحك ومع ولادك، ولا الباقي كاين حوايج مش مستاهلين تبداي بيهم وتسربي بيهم وتخمي عليهم في الدار. مع الوقت بشويه ديري لهم نص ساعه كل يوم، ديري لهم نص ساعه، ديري لهم ساعه الاخرين تكون مع التنظيم. وشوفوا هنا البنات شكون جاني انا، بعث لي يا ربي يا البنات. شوفوا القطه هذه بعثها لي ربي، ماهيش قطه تاعي اللي في الدار، جاتني من برا وزيدت عندي. والله هي البنات اول مره نشوف القطه كيفاه تولد. والله ولدت روحها بروحها، قطعت الحبل السري، نظفت لولادها. يعني يا ما شاء الله ربي يبارك. واش راح نقول لكم، والله يا سبحان الله مسكينة وزات عندها الألم تاع الولادة. كي المرأة يعني واحد اللي يلقى قطة خاصة كي تكون
بالكرش هكا واحد يوكلها يدي عليها أجر. والله يا البنات حتى نشوف عندها حتى بكيت وعيت ما نطيب الفطار. شوفي سبحان الله، يعني هذه قطة يعني قلت لك حنا نروحوا يقوموا بينا يزيدونا يديرونا. وشوفوا هي اللي زيدت روحها ونظفت روحها قد نحات الحبل السرية ومن بعد رضعت ولادها. وإن شاء الله ما شو راح نقول لكم البنات، أنا عليا غير مديت لها الماكلة وقاعدة نشوف فيها. والله يا سبحان الله، ممكن هذا جاتني بشارة من عند الله باللي ها شوفوا. على باليش أنا أول مرة نشوف القطة تولد هكا، أول مرة ماهيش قطتي جاتني من برا. فرشت لها ولها البنات، فرشت لها الزاورة هذه تاع ولادتي. ما حبتش كي جات تزيد تحبش تزيد فوقها، ولا تهبط اللوط الزربية على الأرض وتزيد. سبحان الله، كما نقولوا حكمة ربي سبحانه. وربي داير كل حاجة دير لها موعظة، دير لها. على باليش احنا كل واحد كيفاه يشوف تجيه من عند ربي الحاجة هذيك. ممكن كي نهضر لكم ما تحسوهاش كيما كنت انا كنت نشوف هكا تجيني عادي. بصح كي تجيك حاجة وفي بينك وبين روحك وبين الحاجة هذيك وتعقبي عليها تجربة ولا تشوفيها ولا تستوعبيها. ربي قلاش يتوب علينا ويغفر لنا وفرات. والله حتى كاين امورات ما نعرفوهمش، امورات هينوهم تبانونا شيء هين، وهو كما نقولوا عند الله عظيم. سبحان الله. والله كي لقيتها تتألم تفكرت كي كنت في وقت الزيادة تاعي. والله هي تشوف عندي ونشوف عندها طاحت لي الدمعة، وهي تشوف عندي تقول حست بيا باللي يعني والله بكيت عليها. قلت شوفي سبحان الله وفرات. وباتنا حنايا وباتوا ولادي طالعين هابطين طالعين هابطين، يطلعوا عليها ويطلعوا على ولادها ليل كامل ما رقدوش. ينوضوا الصباح حتى من انا بعد نص الصباح نحل الباب نطلع عليها، اروح نجي نشوفهم. نروح لقيتها ولدت واحد لقاها زوز كي كانت تزيد. سبحان الله، راه عليا الحال تاع الفطور تنطل نجاها تلقاها والله تولد وتنظف روحها تنظف ولادها ترضعهم. ما شاء الله وسبحان الله. يعني يا رب واش مالو. الله ساعات ملقاش واش راح نهضر بعد، يعني كي شفت المنظر هذا. ربي قدرنا على كل شيء. وان شاء الله ممكن ساعات يقولك نحب واحد بحب يدير لك يعود قلبه مليح ويحب يدير الخير. والله ساعات الخير يوصل يجي عندك بعد ندي فيها اجر وديت فيها خير. ما كان مسكينه ما خليتها تخرج وكلتها، يعني مش عبد يهدر بصح. والله ساعات ربي يعطينا دروس. انا كنت نحب ندير حاجه خير ولا ما نخرجش، ما عندي نعرف ما نخالط واحد ما نعرف حتى واحد ويجيني تجيك كيما الانسان. حتى هذه راهي كيما تقول ما البكمه مسكينه، وانا حتى عيات مسكينه زيدت الالم والسطر والاخرين ما قدرتش. وكلتها فرشت لها ووكلتها. ما تدخل القطه تاعي ومخرجتها ما خليتهاش تقعد معاها، كانت تخاف منها ولا ما تبيش تاكل ولادها ولا جدير. كي تدخل القطه تاعنا اللي مربينها ما تبغاهاش وخرجتها. ربي يتقبل منا برك والله يا شوف هنا كي كانت تزيدهم سبحان الله. المهم احنا جاتنا ضيفة وزيدت عندنا ورمضان هذا زاد زها عندنا جديد احنا مع عندنا المزيود جديد. وش راح نقول لكم، ما عنديش العباد اللي يجيني بصح جاتني القطة هذه وزيدت عندي وعندها وليدات. هاي قاعدة عندي يا البنات مونستني في رمضان، يعطيها الصحة. وهاني مستحفظة بيها حتى تقوم وممكن تقعد منها تزيد تعيد معانا وهي وليداتها وكثر خيرها. قالش والحمد لله على ربي يبعث لنا شكون يونسنا ونديو الأجر فيه يا ربي. ساعات احنا حطيت نكذبش عليكم، انا حطيت قلت لكم قلبي مليح عليها جاتني القطة هذه ندي فيها أجر. والله البنات ربي ضاعف لي إن شاء الله في الحسنات وفي الأجر. وربي سبحانه كما يقولوا رمضان يجي بخير ويجي بأمورات. والله يجي بخير وبالرزق وحتى خير انه الأجر تديها وشي يجيك وحدها كما هذه الحالة جات وحدها ديت معها الأجر.
وربي يقدرني ويتقبل مني، مع انه واحد كيدير الاجر في حاجه من نورمالمون ما يهدرش، بصح انا قاعده نهضر لكم باللي تديو موعظه باللي الانسان كيحب له ربي يحب يدي الاجر في حاجه، ولا ساعات ولا ديري الخير، ولا واحد ينوي برك و ينوي برك باللي راح يدير الخير، ويكون يقين من ربي باللي يتقبل منه وربي قريب منه ويستجاب له على باله به. والله يجيه سبحان الله، يجيه كلش مسطر من عند ربي. ديري اليقين، الانسان يدير يقينه بالله فرات يكذب عليك. لا، الوقت اللي رانا فيه ربي قدرنا وفرات. والمهم البنات، وما تنساونيش بالابوني وديروا جامع البنات، وصحة رمضانكم وصحة سحوركم. كان وصلكمش الفيديو بكري، وان شاء الله يا ربي يتقبل منا وش راح نقول لكم. والله شوفوا هذول الدنيا والله ما كان والو، كيما تشوفوا هكا ما كان والو. ساعدوا لي فاعل الخير كيما يقولوا فرات، فعل الخير ونساه، وربي يقدرنا. وباي باي.